ويا طرق اختراق الواي فاي، كاين جوج ديال الطرق. كاين اما انك تتكراكي ال handshake او لا ال evil twin. هذه اكثر الطرق اللي كيخدموا بها. ال evil twin اشنا هو؟ هو انه الشخص كيقوم باخفاء نقطة الواي فاي الاصليه. دابا انت مثلا داير كويدا ويفي، انت دابا الويفي ديال الدار سميتو كويدا ويفي، okay، كويدا ويفي، okay. كنجي انا داك الويفي كوبيدا ويفي كنخفيه وكنحط كوبيدا ويفي ديالي انا، متفقين؟ الوالدة ديالك مسكينه كتصلي جوج ركعات مع الفجر، فهمتيني؟ كتجي تشوف لا نعيمه، تتفرج في لا نعيم اش قالت، كدير هكا: وليدي علمني وليدي نكليكي على الويفي هنا، ها هو، اي ها هو، نعاود نكليكي على كبيده ويفي، الكبيده ديالي نعاود نكليكي عليه هكا، ها هو كليكيت، طلب لي ال mot de passe. ارا وليدي، قال لي العيد ميلاد 1954 مومو، ها ال mot de passe. دارت ليه الحاجة connecter، دارت الحاجة connecter، ال mot de passe مشى عند الهاكر والسلام عليكم، ودا لك ال mot de passe ديال الويفي ديالك، متفقين؟ ايوا ملي هي غادي تكونيكتا، انا ديك الساعة غادي غنوقف هذيك النقطة الوهمية اللي داير وغنرجعو لك. وليدي ما بغاش، جابت لك امك تليفون، وليدي شوف لي التليفون ما بغيت تكونيكتا ليا في الويفي. يا الوالدة الراك انت طاق مشيتي تكونيكتيتي في الويفي عادي، انت ما فراسك والو، صافي السلام عليكم. انت تتلقى راجل تتلقى 20000 واحد معاك مكونيكت. هذه ال evil twin، هذه تتسمى l'evil twin، توأم الشيطان، هجوم التوأم الشيطان في الواي فاي، لان المجال ديال ال evil twin، هجوم التوأم الشيطاني عنده حتى يكون حتى في الشركات، لان كاينين الناس اللي غيشوفونا وتيعرفوا تقنية ال evil twin غيقول لك تسمع ال evil twin تيقول لك الويفي. لا، خطا خطا خطا. تقنية ال evil twin في الهندسة الاجتماعية كتكون حتى في الشركات، تطبق على مجموعة من المسائل. وعلاش سماوه evil twin؟ علاش سماوه توأم شيطاني؟ علاش هاد التسميه؟ لانني انا كندير شي واحد بحالك ياك، ولكن تيكون شيطان. يعني مثلا كويدا ويفي، كاينه كويدا ويفي هي اللي تتبان، ولكن هذيك evil ماشي هي الكويدا ويفي اللي كتعرف انت. ملي كنهضروا في المجال ال industriel، في المجال الصناعي، على الهندسة الاجتماعية كيفاش كتكون؟ par exemple كتكون عندنا شركة ديال ابل، surtout هادشي كيخدموا فيه الشناوه بزاف. الا كنتي انت la concurrence industrielle، كيكون عندنا مثلا واحد الشركة محتاجه واحد، تكون عندنا واحد الشركة مثلا محتاجه واحد الشخص يخدم لها في واحد ال poste معين، مثلا مهندس في sais pas، انا تنخربق، المهم شي واحد مهندس في التكنولوجيات الحديثة في الشركه، حنا غير تنقول. alors انا شركة منافسه، اش كندير؟ كنجيب واحد الموظف ديالي ياك، وهذاك الموظف ديالي انايا كنقول ليه l'interview اللي غيدوزو ليك، الامتحان الشفوي اللي غيدوزو ليك، ها انت راه غيسولوك هادي، يقدروا يسولوك هادي، غيسولوك هادي، غيسولوك هادي، غيسولوك هادي، غيسولوك هادي، غيسولوك هادي، الا سولوك هادي ها كي دير، الا سولوك هادي هذا، باش نقنعهم. من بعد هذاك l'employé ديالي انايا غيمشي يدوز l'entretien، غيدفع ال CV، غادي يشدو، غيدوز l'entretien، غيعجب هذوك الناس، حيت حنا جوج شركات، حنا عندنا ابل وسامسونج، حنا كلهم عارفين اش غادي داكشي اللي غيحتاجوه هما غيحتاجوه الاخرين، كيقبلوه، كيخدم معاهم. ملي كيخدم معاهم اش كيولي هذا السيد هذا؟ كيولي كيتجسس على ديك الشركة لصالح الشركة ديال سامسونج. يعني تيولي هو تيقول لهم راه شوف هاد الناس راه فين وصلوا، ها المخططات ديالهم، ها المخططات ديال الهاتف الجديد ديالهم، ها التقنيات اللي غادي يعتمدوا عليه، ها هذا ها هذا ها هذا. هاد التقنية هذه كذلك كتسمى evil twin، كتسمى الهجوم التوأم الشيطاني. غير باش نعطيكم فكرة ان الهجوم التوأم الشيطاني راه ما عندوش دائما علاقة بالواي فاي. غير تسمع ال evil twin تيقول لك الويفي، لا، ال evil twin عالم بوحدو في الهندسة الاجتماعية.